مساء النور عليكم المشاهدين ديالي، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك وتحياتي خارج الوطن داخل الوطن اللي تتبعوني وكيحبوني وكنحبكم كاملين. المشاهدين ديالنا ان شاء الله ما نطولش عليكم، جبت لكم المشاهدين طريقه ان شاء الله تحضير العدس. راكم عارفين البنات القطنيه ما كاين ما احسن منها، ونقولوا بسم الله توكلنا على الله. العدس البنات 4، زيت، بصله مقطعه مشلضه، مطيشه محكوكه، التحميره، الملحة، سكنجبير والبزار، معدنوس وقزبور وثومه والزيت. ونبداو بسم الله البنات. كما كتشوفوا كنفزقوا العدس وكنقيوه بطبيعة الحال مزيان، وكنحطوه البنات في الطنجره هو الاول، لان بطبيعة الحال خصو يكون فازك. المهم القيس اللي بغيتي، بصله مشلضه، مطيشه محكوكه، قزبر ومعدنوس وحبه ديال الثومه، سكنجبير والبزار، قياس معلقه صغيرة، تحميره حتى هي معلقه صغيرة، والخرقوم نص معلقه صغيرة، ملحة، الزيت. دابا ان شاء الله غنخليوها البنات في الطنجره وغنقليوها مزيان بلا ما كنقليوها مزيان المشاهدين ديالنا كما كتشوفوا. وعاد ان شاء الله زدنا له قياس الماء ديالو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتبارطاجيو الفيديو باش يوصلكم الجديد. فاسيه الدريسيه صافي المشاهدين ديالنا، بعد ما قليناه نديروا له القياس الماء ديالو ان شاء الله باذن الله. والعدس البنات راه ما كيشدش الطياب بزاف، كيشد غير شوية. صافي البنات درنا قياس ديالها باش ما نوليوش نحلوها، لان غنحلوها صافي كتعطي حسابها. وان شاء الله غنحطوا التفصيل التقديم. صافي المشاهدين ديالنا العدس كما كتشوفوا طاب، ما كيشدش الطياب بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه. وزدنا عليها البنات مزيودات حمر بطبيعة الحال، يبقى اختياري. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، like ومتابعة وبارطاجيو الفيديو باش يوصلكم الجديد. فاسيه الدريسيه، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلبكم. وهذه هي الطريقة البسيطة ديال العدس، نتمنى ان شاء الله تجربوها وما نكون خفيفة على قلبكم. وكنتمنى ان شاء الله تدعموني باش يوصلكم بزاف ديال الجديد. وتحياتي ونهاركم مبروك.